السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة كويزين إيمان. إذا اليوم جيت وجبت لكم جديد ديال الوصفات، جيت باش نوريكم طريقة تحضير قمح بالدجاج أو الصدر ديال الدجاج. فعلا كيستحق تجربة، كيجي لا في الشكل لا في المذاق في قمة الروعة. ديري لكم وجبة غداء أو عشاء، وفعلا كتستاهل تجربة وما كتشبعيش منها، والأهم أنها اقتصادية ومكونات متواجدة في كل بيت. فقبل ما نبداو الفيديو ما تنسوش تدعموا المقطع بلايك وتشتركوا في القناة إذا كنتو أول مرة تشوفوها، وتدعموني بلايك وبتعليق زوين يكون بحالكم كيحمسنا ننشر أكثر وأكثر إن شاء الله. وتصلوا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة، و تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ويجيكم تملوا تشوفوا. وخليكم مع الفيديو، فرجة ممتعة. اذا عندي في المقادير عندي صدر ديال الدجاج مقطع قطع صغيره، وعندي هنايا 4 ديال الفصوص ديال الثوم. غادي ندير النص الاول في الدجاج والنص الاخر غادي نديرو في القمح. عندي هنايا قزبر ومعدنوس، وعندي اوراق سيدنا موسى، عندي حبه ديال مطيشه محكوكه، وعندي حبه ديال بصله صغيره قطعه قطع صغيره، وعندي هنايا القمح ديال العلبه، يعني ماشي داك القمح اللي كتعرفوا عادي، يعني هذا اللي كيكون في الكرتونه راه باينه، راه شوفوا. وغادي تلقاو في اي محل او هري ولا عطار ولا اي واحد. المهم في مقلاب او الاناء اللي غادي نطيبوا فيه كنديروا فيه الزيت النباتيه، من بعد كنضيف عليه البصله بهذا الشكل، بهذه الطريقه. من بعد هذا الشكل، من بعد غادي نضيف الدجاج، صدر الدجاج اللي مقطعه قطع صغيره او الداندي، وغادي نبقى نحرك بهذه الطريقه حتى يتغير ديال اللون ديالو، ويكون شد فراسو تغير اللون ديالو بهذا الشكل. كيبدا يطيب كنبقى نحرك فيه تحريك مستمر، ونخلي هذاك ينتج ليا مزيان ويتحمر ليا، نخليه حتى يطيب ليا ويتغير اللون ديالو. من بعد غادي نضيف ليه القزبر ومعدنوس بهذا الشكل، وغادي نضيف عليه حبه ديال المطيشه، وغادي نضيف عليه حبه ديال المطيشه محكوكه صغيره، وغادي نضيف عليه 2 ديال الفصوص ديال الثوم، والفصوص 2 فصوص الاخرين غادي نديرهم في القمح. درت 2 في القمح و2 غادي نديرهم في سميتو. دابا غادي ندوزو للتوابل او العطريه. عندي هنايا توابل ديال الدجاج وضفت عليهم الخرقوم، وعندي الملح كيبقى على حسب الذوق، وعندي الابزار كنضيفوه بهذا الشكل. من بعد كنضيف سكينجبير، وكنبدا نحرك في المكونات ديالي ونمزج. وضفت هنايا واحد الملعقه صغيره ديال مطيشه ديال الحك ومطيشه معلبه، وكنبدا نمزج ما بين العطريه والدجاج ديالي والمكونات الاخرى بهذا الشكل. كنمزج مزيان وكنخلي الدجاج ديالي حتى يتحمر، يولي اللون ديالو ليموني او كيما مبين لكم الشاشه. كما كتشوفوا راه قرب يطيب لينا تقريبا، قرب ما بقى ليه والو. كنحركو مره وكنخليه كنسرحو وكنخليه يطيب ليا على خاطر. من بعد غادي نسد عليه وغنخليه يطيب ليا على خاطر. وهنايا جبنا اناء اخر درنا فيه الزيت النباتيه بهذا الشكل. من بعد كندير فيه النص الاخر ديال
البصله وكنخليها حتى هي حتى تشحر ليا مزيان، وكنضيف عليها المطيشه محكوكه، وكنضيف عليه جوج ديال الروز ديال الثومه الاخرين، وكنضيف عليه قزبر ومعدنوس النص الاخر. يعني راه قسمت الثومه، قسمت يعني البصله، وقسمت حتى القزبر ومعدنوس. دابا غندوزو للتوابل. درت شويه ديال الملحه، درت شويه ديال الخرقوم، درت شويه ديال الملحه وشويه ديال الخرقوم. وكنضيف الابزار بهذا الشكل، وكنضيف شويه سكينجبير. والعطريه تاعنا راه كتبقى على حسب الذوق وعلى حسب الكميه اللي نتوما مستخدمين. كتبقى عينكم ميزانكم. من بعد كنمزج هذوك المكونات كما قلت، راه خلينا البصله ديالنا تشحرات عاد باش ضفنا عليها مطيشه والتوابل وشويه ديال ودرنا عليها الثومه. اذا هنايا ضفت واحد شويه ديال الزيت النباتيه او زيت البلديه، وضفت شويه ديال التتبيله ديال الدجاج والربيع وشويه القرفه. اذا هنايا كما كتلاحظوا وجد لينا القمح ديالنا. غادي ندوزو دابا باش نحطوه في الطبق ديال التقديم، وكذلك الدجاج ديالنا حتى هو وجد لينا. اذا هنايا انا حطيت القمح ديالي في طبسيل او في اناء، من بعد ضفت عليه الدجاج بهذا الشكل. وصراحه ما غاديش نكتب عليكم، وصفه سهله لذيذه اقتصاديه وفعلا كتستاهل تجربه. وانا شخصيا ما غادي نقول لكم الا جربتوها ما غاديش تشبعوا منها، كتجي في قمه الروعه، لذيذه لا في الشكل لا في المذاق، وكتستاهل او تستحق التجربه. كنكون وقتنا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. ما تنسوش تدعموا المقطع بلايك بالاشتراك وتفعيل الجرس ونشر الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعملوا فائده. ونلقاو في وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله.